يجيني يقول لي ابوي تعال، تعال هنا وقف، تعال. ها جهاله، ها جهاله، تعال تعال هاي هاي. تعال، هذول. تعال، يجي من الشارع. وقف، تعال تعال، طب وياك، تعال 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 تبارك، تعال. هذول جهالك؟ اي ما يخالف، اي كلهم جهاله. هذول جهالنا. تعال وقف يوم. هاي جهالنا وهاي والله. تعال، تعال علينا بس بالليل، شو اسمه. شوي عن الجهل شوي. والله بالنهار ما جايين حتى والله عام شارده النوب، هاي نوب تموز، هذا بابا سوى ناس واحد يقدر يشيل من الريحه. شوف هذا العمود ترى. هاي واقع، هاي والله واقع. هاي واقعه، هاي سقف واقع. هاي واقع، هسه فتح لك اياها واقع. شوف العمود هذا هسه فتح لك واقع. اوف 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 اوف. لا يوقع علينا. لا، احسن احنا نشوفه. سوي التراب وسوي السقف هذا الاستايجر سوي يعني. الله لا. هاي انتم العائلتين قاصين رواتبكم مال الرعاية الاجتماعية، يقولون تحسنت حالتكم. ذكية عندي. انت مستلم، كنت تستلم. انا كنت استلم راتب، بس هسه ثلاث رواتب ما مستلم. يقولون تحسن راتبك. تحسن حالته. تحسن وضعك، وهذا بيته. زين، هاي وضعيتي، وهذا انا والجوارين كلها تدري بحالي.